يا نور هلا شو بدك؟ اف يا ليك عم شو عم شو بدك يا الله؟ ايه وشو بك عم تعيط؟ فضحتنا. شو بدي يعني؟ بدي مي. والله هلا في 100 نوع. وين؟ يلا اختاري وحدة بدنا نشوف، يلا امشي. بتحبي هذا النوع؟ اوه وليد تعال شوف هذا الشيبس المفضل عندي، لازم اشتري. يلا شو بك واقف؟ شو انا يعني انا تعبت، حنمشي ساعتين يلا على قنينة مي، يلا امشي. بالله شو؟ تعال خذ لك كف، يلا تعال خذ لك كف، اخي الصغير تعال خذ لك كف. يا ربي احترقت، وليد ساعدني، شو رأيك هي القنينة أحلى ولا هي؟ أنا ولد ما بحط كريمات، ولد حطيها براسك ولد. شو؟ بالله شو؟ أنا بفرجيك إذا ما بخليك 4 ساعات هون ما بكون في نور. وبطلت ما وقت تشتري هدول، الحقني. شو عم تعمل؟ ها ولا شيء، بس عم اتضرب شوي، ما في شيء ما في شيء. فكرت، الحقني بأدب أحسن لك. غمض عيونك هون، في شغلات ما لازم تشوفها. شو حلوة هي، لك شو حلوة، كثير حبيتها، بس ما في منها غير سمول. وليد بتتخيل سمول بيلائمني؟ ألو ليش ما عم بترد؟ أنا سمينة ما؟ جاوب عم لك. لا عم تكذب علي ما؟ أنا سمينة. لا لا مش سمينة، لا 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 أنت ما شاء الله. حلف والله. ليش ما عم تحلف؟ معناتها أنا سمينة ما؟ قول عادي ما رح أزعل منك، بالعكس رح أحبك أكثر. والله؟ والله والله. قول والله. أنا سمينة؟ لا. سمينة؟ لا. إيه لا. إيه لا. إيه لا. إيه. يلا يلا تعا يلا، ولك يلا بسرعة بدي قيسهم. بعدين خليني قيس هلا، ما تعكر لي مزاجي، انقلع. ما تنقلع خليك هون، مشان إذا بدي قياس أكبر تجيب لي إياه. ايوه كلهم بيقرفوا، إيه ما بعرف ليش خطر لي اتسوق اليوم، ما في شي حلو، إيه بيقرف السوق. شو ما بدك تشتري؟ صار ساعتين هون، يلا بدي نروح، يلا قومي بدي اتصل على امي، يلا يلا تحركي. اسكت يلا. اسكت، روح على السيارة، انطرني هنيك 5 دقايق وبكون عندك. على زواجي. زواجك؟ Yes.